الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत अच्छे। هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. सुभान अल्लाह। هو الله الذي لا إله إلا هو. सुभान अल्लाह। عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك सुभान अल्लाह बहुत अच्छे माशाल्लाह القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله माशाल्लाह वसीम سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم माशाल्लाह ये थे जनाब